يا مساء الورد عليكم يا حلوين، يا رب كلكم تكونوا بخير وبصحة وسعادة، امين يا رب العالمين. النهاردة الفيديو برضو عن ابو زياد. ابو زياد خلاص خلى محتواه ان لو محمد حوارات عطس يطلع يقول ده محمد حوارات عطس يا جماعة، والعطسة كان قاصدني فيها. اه عطس كده ونظرته كانت فيها شتيمه ليه. كل فيديو يعملوه حوارات دلوقتي بدأ يطلع يعلق عليه. كان محمد منزل فيديو كده ليوسف وهو بيسوق العربيه، كان محمد بيعلمه يعني. يوسف صغنن، عنده 12 سنة، بس كان في شوارع جانبية بين الفلل اللي هو قاعد جنبه ومخلي باله قوي، وطبعا ده خاله اكيد مش هيعرضه لحاجة وحشة يعني. فطلع عمل فيديو. ممكن اديك الحق يا ابو زياد في ان المفروض فعلا ما نجرأش العيال على العربيه، بس في ناس كتير ردوا عليه قالوا له يا ابو زياد احنا كنا بنعلم عيالنا، احنا كنا واحنا صغيرين عندنا 11 12 سنه ابونا وامنا كانوا ساعات يخلونا نقعد على الدريكسيون ويخلونا نسوق حته صغيره وفي شارع جانبي عشان يبنوا الثقه فينا، فده شيء مش وحش. طبعا تاني يوم نزل محمود الجزء التاني من الفرح. محمود عجبني قوي في الفرح، قال ان هو واحد جايبها من تحت قوي. قال ان انا كنت سواق توك توك وكانت حالتي المادية زي الزفت، ومراتي دي اللي كانت بتساعدني ووقفت جنبي من صغرها، لدرجة ان انا لما كان التوك توك يقف كانت هي تنزل تزق معايا وانا طالع الصبح وكده. فاحلى حاجه في العيله دي انها مش بتتنكر لطبعها لعيشتها. ما بتقولش مثلا لا ده احنا مستوى، ده احنا محدش قدنا. في ناس كتير لما القرش بيجري في ايديهم بيبقوا ماشيين في الشارع مش طايقين ايديهم، يعني عارفين انتوا ايديهم دي بتبقى مرفوعه كده وعايشين عيشه زي الفل يعني. لكن العيله دي ما بتتبراش من اصلها. هو طبعا ان انت تطلع اسرار العيله اللي انت كلت معاهم عيش وملح عشان ايه؟ القنوات والفيزا خدوها مني والفلوس. طب انت يعني احنا مش بنشوف لك فيديو بتطلع تقول وحشتني يا زياد، يا نيرة نفسي اشوفك؟ انت بايدك تحنن عيالك بان انت تعمل فيديوهات تطلع تقول يا حبايبي يا ولادي انتوا وحشني انا نفسي اشوفكم. طب مرة واحدة يا مش عارف ايه. لكن انت همك القنوات. ومع ان حوارات بطلت تنزل فيديوهات عند قنوات ام زياد، يعني قنوات ام زياد نزلت وقعت، واحنا عارفين اليوتيوب لو ما فيش قناة بتشتغل عليها خلاص هي وقعت، وكل سنة وانت طيب. دي حاجة. الحاجة التانية طبعا قال انتوا بتطلعوا عيالي عشان هم اللي عاملين لكم مشاهدات. انا زعلت قوي امبارح ان لقيت في متابعة من المتابعين دخلوا قالوا له انت عايز تقول ان احنا بندخل عشان نشوف عيالك؟ راحت واحدة راحت قالت له لا احنا بنخش عشان خاطر احنا بنحب العيلة دي. ناس تانية طبعا اللي دخلت قالت لا دول دمهم مش عارف عامل ازاي. واحدة قالت دول عيال سامجة. طب ليه يا سيدي؟ انت ما حتى التعليقات دي انت ما مسحتهاش، والله اعلم مسحتها ولا لا. انت استفدت ايه لما عيالك اتشتموا؟ يعني الناس اهي بتقول لك لا احنا بنحب حوارات، لا احنا بنحب عيلة الحاج جابر. فربنا يجمعك بولادك يا رب، امين يا رب العالمين، ويهديك ان انت تفكر في عيالك تحننهم عليك. مش حلو ان انت تطلع تشتم في اهل امهم. اهل الام على طول محبوبين لو عملوا ايه بالذي، يعني لو عملوا ايه فيهم بيحبوا الاهل الام قوي جدا. فتخيل بقى دلوقتي بيراعوهم وبيحسنوا اليهم. ربنا يهدي لك الحال يا ابو زياد، امين يا رب العالمين، ويهدي ولادك ليك ويلم الشمل ان شاء الله. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تعملوا لنا لايك التمام، واشوفكم على خير. يلا سلام.